السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو التعريفي الاول للجمعية الوطني للاحصاء والاقتصاد التطبيقي. قبل ما نبدا كنبغي نهنئ جميع الطلبه اللي نجحوا هذا العام هذا في السي ان سي. كنبغي نرحب واحد الترحاب خاص بكاع الطلبه اللي غيفيكتيو لينسيا العام الجاي البزاوط الجداد. كنعرف براسي سامح ياسين، لوريا ديال لينسيا بروموسيون 2018 فيليير ستاتيستيك ايكونومي ابليكي. كما كتشوفوا هذا هو الباب ديال لينسيا ديال المعهد الوطني للاحصاء والاقتصاد التطبيقي، جا في التيرمينوس ديال الطرام د العرفان حدا الكومبوس. ويلا معايا تبعوني باش ندخلوا للباب ديال الباب. احنا وصلنا رانيا في الفلاحه، وها التسيس بيا الباب ديال لينسيا اللي كندخلوا منه. راه كومبوس حتى هو كومبوس. بيان سور هذا ماشي فيديو تعريفي كومبوس، هذا فيديو تعريفي ديال لينسيا، ولكن كومبوس عنده واحد الاهميه كبيره سورتو فاش كيجيك الشفع في الليل، ودابا تعرفوا هاد القضيه مزيان. يلاه معايا. احنا وصلنا، احنا داخلين. هذا هو المعهد الوطني للاحصاء والاقتصاد التطبيقي، l'Institut national de statistique et d'économie appliquée. لا été créé en 1961. بيان سور كيدخلوا منه الطلبه من السي ان سي ولا من الكونكور انتر، سوا بدوغ ولا بليسونس. تقدر تدخل دوزيام اني بروميير اني ديريكت ولا دوزيام اني ديريكتومون. لي طوب بيان سور كيدخلوا ديريكتومون البروميير اني. في لينسيا كاينين 5 فيليير، كاينه ستاتيستيك ايكونومي ابليكي، كاينه اكتوريا فينانس، كاينه ستاتيستيك ديموغرافي، كاينه ريشيرش اوبيراسيونيل دو لا ديسيزيون، وكاينه لانفورماتيك. بيان سور باش ما نطولوش بزاف ما غاديش نهضروا اون ديتاي على لي فيليير اليوم، حتى نديروا شي فيديو اخر تعريفي ديال كل فيليير بوحدها. ولكن غنهضر على كيلكو بارتيكولاريتي اللي كاينين في الدبلوم ديال لينسيا. بيان سور الدبلوم ديال لينسيا ان دبلوم دانجينيور ديتا. كاينين دي بارتيكولاريتي باغ اكزومبل، مثلا كاينين دي فيليير اللي كتخرج بهم بدو سبيسياليت. مثلا اكتوريا فينانس كتخرج الا فوا ان اكتوير ولا فوا ان فينانسي. ستاتيستيك ايكونومي كتخرج à la fois un statisticien ou économiste. statistique démographie statisticien démographe. الار عاوتاني كيقدروا يخدموا في ستاتيستيك، والانفورماتيك فيها جوج ديال الاختصاصات. كاين البي اي بيزنس انتيليجنس، وكاين جيني لوجيسيال. البارتيكولاريتي الثانيه بغيت نحكي لكم البارتيكولاريتي الاولى، غنضربوا واحد الدويره على لي زونفي، على لي صال ديال التي دي، على البيبليوتيك، باش تعرفوا شويه ليكول كي دايره من الداخل. هذه البلاصه اللي غتدخلوا منها النهار الاول، نهار ديال الانسكريبسيون. ديال لي زافير ستودونتين، وهو البيرو غادي ندخلوا ليه. هنا كاينه لا صال ديتود ولا لا بيبليوتيك، هنا فين غتقراو تبريباريو ولا ديال لي زيكزام ديالكم. هذه لا صال دي كونفيرونس فين كنظموا لي زيفينمون ولي زاكتيفيتي باراسكولار ديالنا. وهذا هو الاداره فين كاينين لي بروفيسور وكلشي. هنا كاينين لي زونفي. هذا هو لونفي 3، سميتو لونفي مونتيغ، احسن مونتيغ. كاين تما لونفي 2، كاين تما لونفي 1. عاوتاني الا طلعنا الفوق غنلقاو لونفي 4 5 6. وهنا على اليسار كما كتشوفوا كاينين لي صال ديال التيد. عاد بغيت نقرا فيها هذيك الدوزيام اني ستاتيك اللي كاينه تمايا. تما فين كيتافيشاو لي ريزولت، دوزيام اني ستاتيكو، دوزيام اني ستاتيمون اكسيتيرا. هذا هو حائط المبكى. Le fameux distributeur, c'est une base de la période des examens. On a la porte VIP de la salle conférence. ضربنا واحد الدويره خفيفه على لينسيا. دابا ندوزو للبارتيكولاريتي الثانيه. البارتيكولاريتي الثانيه لا بلوز امبورطونت هي انه في لينسيا ما كاين حتى شي موديول ديال الفيزيك. انا بيرسونيلمون اختاريت لينسيا حيت ما فيها حتى شي موديول ديال الفيزيك، فيها غير الماتيماتيك. ماشي داك الماط الواعر اللي كنا كنقراو في بريبا، ولكن الماط كاينين البروبابيليتي بزاف، ماط ابليكي شويه للستاتيستيك. غندوزو دابا للريغلومون. المهم في لينسيا كاينين 3 زان، كاين بروميير اني، دوزيام اني، تخوازيام اني. كاينين 6 سيمستر. البروميير اني السيمستر الاول والثاني كل سيمستر فيه 7 موديول، يعني في اون توتاليتي كاينين 14 موديول. في دوزيام اني كاين 8 يعني في الاس 3 8 موديول، وفي الاس 4 8 موديول اللي هي 16 موديول. وفي تخوازيام اني كاين الاس 5 فيه 7 موديول، وكاين الاس 6 كتخرج فيه بي اف ستاج ولا بروجي فان ديتود.
باش تنجح في العام خصك تجيب اون موين اللي هي سوا 12 ولا اكثر. ما خصك تخلي حتى شي موديول قل من 6، حيت قل من 6 كتعتبر نوط اليميناتوار وراك زعما ساقط في العام. وعاوتاني ما خصكش تخلي اكثر من 3 موديول، اكثر من 4 موديول فاليدي في الدوزيام اني وفي بروميير اني، واكثر من 2 موديول نون فاليدي بلوتو، واكثر من 2 ما خصكش تخلي اكثر من 2 موديول نون فاليدي في لا تروازيام اني. وفي الاس 6 هو كيجمع لك النقط ديال لي ستاج، حيت في النساء كدوز 3 ستاج في الصيف ديال البروميير اني، ستاج في الصيف ديال الدوزيام اني، ستاج ديكوفيرت، ستاج دابليكاسيون وبروجي دو فان ديتود. كل واحد عنده ان كوفيسيون، في الاخر كيتجمعوا لي نوت باش كتحسب لا نوت ديال الاس 6. لا نوت ديال الاس 6 حتى هي خصها تكون كديباسي 12، وباش تفاليدي شاك ستاج خصك تكون عندك لا نوت فوق من 12، ولا نوت اليميناتوار في ستاج اللي هي اقل من 10. باغ اكزومبل اذا جبتي اقل من 10 في اي ستاج خصك تعاود. باغ كونطخ اذا جبتي 10 واذا جمعوا لك لا موين في الخلقه هو فوق من 12، يعني راك نجحتي في السنه. سالينا من الفولي بيداغوجيك غادي ندوزو شويه لا في ستودونتين وعلى الانترنا ولي تيران والباراسكولير وداكشي علاش غادي ندوزو للريستو ومورا غادي نوريكم لي تيران والانترنا. احنا وصلنا هنا، كاين لو ريستورون هنايا على اليمين، كاينين لي تيران تمايا، كاينه لا بوفيت ولو فوايي تمايا، وكاينه الانترنا كما كتشوفوا راهي هذاك الباتيمون كبير. كاين السي ناصر هو، والاوريا ديالنا السي شفال، والاوريا حتى هو سي نبيل. تحيه خاصه للدراري بي اف او الدراري. هذا هو الريستو. المهم راه شاد من هنايا حتى لهيا كما قال لكم ياسين. هذيك الباتيمون اللي كتشوفوا اللور راه هو الانترنا. هذاك راه بلوك واحد، طلع لي بلوك، طلع لي بلوك موجودين ديال وهي خلي الياسين يكمل لكم. السي والدي والاو هادو هما لي تيران. بيان سور ما كيصلحوش غير اللعب، كاين تيران ديال التنس المهم اونتر بارونتيز تمايا، وديال الفولي، وكاين تيران ديال الباسكيت، وكاين تيران ديال الفوت. وداك التيران ديال الفوت صراحه ما كيصلحش غير الكره، كيصلح حتى للحلقيات. كنديروا فيه فاش كنبغيو نديروا شي اضراب ولا شي حاجه كنديروا حلقيات تمايا. كاين لو فامو مجيد راه هو كاين تما. هذاك مجيد هو السيد اللي عنده جميع هذوك بجميع السنوات اللي غدوز في يعني فين ما خصك شي كور، فين ما خصك شي كوريكسيون، فين ما خصك شي اكزام، راه كتلقى تما مجيد. سقساج داخل كاين الفوي. اجي معايا نمشيو للفوي. التحارش ديال تضييع الوقت ديال النشاط كما كتشوفوا ديك التصويره اللي كنا والبيزوطاج اخي ياسين. هذا هو الباتيمون ديال الانترنا، هذا هو الباتيمون بي. نورمالمون بجوج ديال الدراري فيهم غير واحد ليطاج ديال البنات، ولكن المهم مكاينش لا سيليبر حنا عندنا هنا في نسايا. كاين باتيمون سي و تي اللور ديال البنات، وكاين واحد الباتيمون اخر او ديال الدراري ان شاء الله. نهضروا شويه دابا على كونتيب باسكولير في النسايا، نهضروا على لي كلوب اللي كاينين سوا توتال ديال لاسوسياسيون دي زيليف في النسايا. كاين تقريبا 10 حتى 12 ديال لي كلوب، كاينين شي وحدين اللي ما بقاوش. المهم غنبداو بالفوروم، هو اللي كينظم شاك اني فوروم جيني اونتربريز اون كولابوراسيون افيك بليزيور اوتر ايكول بحال الانسياس بحال اليونيفرسيتي. كاين لو كلوب سبورتيف اللي هو المهمه ديالو انه ينظم زاكتيفيتي سبورتيف هنا او سان ديال الانستيتيو، وسورتو لي زولمبياد ديال النسايا اللي هو ليفينمون فار مع لو فوروم المهم كاينين دوز ايفينمون فار في النسايا. كاين لو فوروم جيني، كاين لي زولمبياد ديال النسايا. لي زولمبياد ديال النسايا هي واحد
واحد التظاهره رياضيه بامتياز كيجيو لها بزاف ديال لي زيكول كيكونوا فيهم بزاف ديال لي زاكتيفيتي سبورتيف بحال الكره بحال الباسكيت بحال لي جو دو كارت بحال التيغرا بحال البيتبول وبزاف ديال زاكتيفيتي اخرين. كاين كلوب ليسي ايفنتس كينظم بزاف ديال لي زيفينمون البيت ديالو هو ديفيرتيسمون. كاين كلوب اماكتوس غني عن التعريف. كاين انسيا تي في اللي هو مكلف بالتصوير ديال جميع لي زاكتيفيتي اللي كاينين في انسيا ولي زيفينمون باراسكولير. كاين كلوب انسيا اي تي اللي هو لو كلوب ديال لا فيليير انفورماتيك كيدير دي فورماسيون في الانفورماتيك وكينظم دي زيفينمون دي كونفيرونس. كاين لو كلوب سوسيال. كاين كلوب انسيا انتيليكت. كاين كلوب تا هو غني عن التعريف اللي هو ديال التيشيرز. كاين الكوميونتي موسكي. كاين انسيا ارتس اللي هو كينظم حفلات موسيقيه ديال الطلبه ديال النسايا. يعني فين اذا كانت عندك شي موهبه سواء في الرسم سواء في الغناء سواء في بزاف ديال الحوايج اخرين تقدر تسقلها في وسط النسايا. وبار اكزومبل هاد الجرافيك اللي كاين ورايا هو رسمو واحد الدري دابا لوريا في الصيف اللي فات. هو كان فيس بريزيدون ديال كلوب نسايا ارتس اللي هو بدر الصبيحي وتحيه ليه هذا المنبر هذا. كاين لي كلوب ديال لي فيليير بحال كلوب اكتوريا اللي كانوا بقى في رجع هذا العام هذا. كاين كلوب ديمون اللي غادي يكون العام الجاي. وكاينه ايبيك ماغازين اللي هي واحد الماغازين الكترونيك واللي هي تحسن الخدمه ديالها دوي تقريبا 2 زاني وكنتمنى انها ترجع في هذه البلاد. كاع لي زاكتيفيتي باراسكولير اللي ديجا راه عليهم هما سو لا تويتر ديال لاسوسياسيون دي زيليف دو ليسيا دي او اي ولا بي دي او. هما اللي كيتحملوا لورغانيزاسيون والفينونسمون ديال كاع لي زاكتيفيتي اللي كاينين في ليسيا. و بلوس كو سا لاسوسياسيون هي حلقه الوصل ما بين الطالب وما بين الاداره. يعني اي طالب عنده شي مشكل نورمالمون لا دو اللي خصها تدافع عليه. لا دو كتدخل في حوارات كثار مع الاداره باش نلقاو حلول لمجموعه المشاكل اللي كنعانيو منها في ليكول. هاد المشاكل هادو كاينين في ليكول ديالنا وكاينين في بزاف ديال لي زيكول زعما بارتو الماروك. اذا ما توفقناش في الحل بيان سور كندوزو ليطاب الاخرى بارفوا اللي هي الاضراب باش كتصعيديه باش انه نطالبوا بالحقوق ديالنا. ولا ديو ان شاء الله غادي تلقاو واحد النهار ديال الانسكريبسيون هي غادي تواكب البروسيسوس ديال الانسكريبسيون كامل وغادي تجي لكم غادي تعرفكم على ليكول وابري غادي تبريزونتي لكم لي كلوب كاملين وغادي تبريزونتي لكم ديريكتومون اون فاسون بلو ديتايي على اللي قلت في الاول. اخيرا ونساء اخيرا تحيه لاسوسياسيون دي زيليف دو نسايا وكاع لي بريزيدون ديال الكلوب اللي كاينين وكاع الطلبه وتحيه نظاميه. واحد الحاجه نسيت خصنا نديرو شي ديكاس لاسوسياسيون. احمد شد حايقه ما بين لي بارتيكولاريتي عاوتاني اللي عندنا في نسايا هو التواجد الكثيف ديال المشاش. عندنا حنا مشى لكل طالب هنايا في نسايا وممكن كاع المشاش يكونوا اكثر من الطلبه. صافي ضحكتيني ومشات لي الفكره. جو بونس هادو هما اللي كاينين الصاط. اللي دير شي حركه دير بحالك بحال كتخباو كذا ولا دير لهم معاه. شوف دير لهم هكا دير لهم ديديكاس للنسايا ودير هذا هو بدر الصباح اللي هضرت عليكم عليه اكس فيس بريزيدون ديال كلوب انسي ارت وفونداتور ديال كلوب انسي ارت هو اللي رسم ديك الرسمه اللي ديال داك التونال اللي نشر رجليه والرمز ديال المشارف في نسايا. فيو نشارف.